السلام عليكم، معكم حميد العلاوي من بوشاوي. اليوم ندير لكم فيديو هذه جيت لها في 2015، واليوم راح نعاود لكم واحدة أخرى notre vidéo. هادو الأماكن اللي راح نخدم عليهم هما هاد juste، هادي راهي en face الشجرة هاديك مع هادي الزبوشة هادي plus مع هاد la lumière. اليوم نهار شباب، la lumière bien éclatée، bien marquée l'ombre. مع رانا مع العشوة، راهي دوك الوقت بالك 5. خلاص راني installé chevalier كالعادة، la peinture هنا في sac à dos. دوك نبدا. Surtout les branches، واحد يركز عليه مليح. Cadmium jaune clair، ocre jaune، le crimson، le rouge cadmium clair، outremer et ombre brisée. Voilà, c'est une nouvelle expérience. Malgré ماشي bien réussi، بصح خديت منها دروس. خديت منها دروس باللي en plein air تسمى تخدم مباشرة، il faut travailler beaucoup. انا essayé surtout مع غروب الشمس، تسمى la lumière كانت تروح rapidement، تروح بسرعة. essayé باش نديرها petit repère هكذا تكون عندي فكرة après كي تخدم en plein air واش راح يصرا. C'est pas facile. المهم درك خديت الدرس بلي لازم واحد يخدم plus، يخدم بزاف بزاف باش يتحصل على des résultats شابين. ماشي الهضرة.